الخوت، جيناكم اليوم بواحد الفيديو اللي هو جديد وعامر بالمفاجآت. اخوان، خليكم مع الفيديو ما تمشيو فيه. الخوت، جيناكم اليوم بواحد الفيديو اللي هو جديد وعامر بالمفاجآت. اخوان، خليكم مع الفيديو ما تمشيو فيه. كما شفتوا الاخوان، اليوم شنقول لكم، حرارة دايزها الكلام، راه تكون شي 45 واصله الاخوان. عرفتي الطيور لا طايره يطير ولا رجل تسير. ياك السي الغمار؟ والله الا نهار الخوت، والله ما يقدر شي واحد يخرج في هذا النهار اخوتي ولا يخدم في هذه الحرارة، بالخصوصا في الفلاحة الاخوان. والله العظيم حرارة زايدة اليوم وزايدها الشرقي. الله يكون في حسن العون ديال الفلاحة الاخوان. اليوم حبسنا الحصاد، حبسنا البريصه، ما درنا والو اليوم الاخوان، حيتاش كاينه الحرارة بزاف اللي واصله حتى 45 درجه، لان الحصاد الاخوان ما صالحش فيها. هذه معلومة قيدوها عندكم، اللي عنده شي مول الماكينة يسبق عليها الاخوان بلا ما يحصد اليوم. راه الهيشار حصد اخويا، الا حصد دابا الهيشار غيولي تبن، ماشي البريصه غادي ما غاديش يطلع في البريصه، غيبقى كله في الارض. قلنا لكم الاخوان، الزرع ها هو باقي ما ساليناش الحصاد، ولكن مني حبسنا اليوم حيتاش كاينه الحرارة بزاف 45 درجه الاخوان، كتخرج الهيشار كيخرج جبنه الاخوان، اذا البال ما غاديش يجي مزيان. هادشي علاش حبسنا الحصاد اليوم، ولكن مني واخا هكاك لما كنحبسو، ولكن مني حنا ما كنحبسوش. عرفتي حنا راه اكثر من الالات الاخوان، ما كاين غير العمل ثم travail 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 حتى الممات. ياك السي الخمار؟ يا خويا يا حتى الممات الى يوم. والله العظيم الانسان ولا اكثر من الاله. الاله حبست اخوتي وحنا في العمل. جانا اليوم واحد التمشغيله مع ال pivot هذا الاخوان، راه مرزتنا اليوم بالمعقول. كتعرف شنو هي بالمعقول؟ بالمعقول من 9 الصباح حتى لدابا، دابا راه 3 و38 دقيقة علينا 4 الاخوان، وحنا طايفين معاها، كنشعلوها كتشعلنا ال sécurité. بلاتي بعدا نعرفكم على ال pivot، نعرفكم اش كنديروا بها الاخوان. هذه ال pivot ديال السقا الاخوان، كما كتشوفوا معايا هي هذه كنسقيو بها. هذه الفصات ال5 سنين يلا زرعناها في شهر 4، راه يلا غطات الطوبه، تقول حتى شهر 5 عاد زرعت، تقريبا عندها دابا واحد الشهر باش زرعت مزيانه الاخوان. ولكن مني هذه الحرارة اليوم زايدة بزاف، جينا نسقيو كنتفاجئوا بال pivot خاسره. بغينا نريقلوها والو الخوت، ما بغاتش كاع نهائيا. خوكم راه كيدير كلشي، chauffeur، électricien، plombier، المهم على من ما قلبتو كنريقلو. شوف حرفتو المعلمين، حرفتو لهم. الله يعطيك الله الصحة خويا رضا، bravo bravo. لا العظيم بالله الخوت، فاش ما جيتو نضا. هادشي راه ماشي ديالنا الاخوان، راه حنا غير خدامين كنضربو تماره، ولكن مني كنتحطوا على الجرح كنداويوه، فهمتوني ولا؟ والله ما كاين غير الدواء. دابا ما عليناش الاخوان، جينا نسقيو الاخوان هاد ال pivot هادي، لقيناها كتشعلنا البولات ال sécurité، كتقول لك راه فيها واحد المشكل. شنو هو هذا المشكل؟ الضو كيطيح. فاذا بنا بقينا نقلبوا ثمن 2 سوايع ولا 3 وحنا تنقلبوا، تلقينا المشكل الاخوان كاين في واحد البواطه فيها الخيوط ديال الضوء، disjoncteur وال contacteur، من فوقهم دخل شوية د الماء على داك الشيء وشعل العافية في الخيوط. لقينا الخيوط ثلاثة كيطيح لنا الضوء، عرفتي؟ هنا نقلبوا على هاد ال en panne دراع باش لقيناها الاخوان، والله العظيم لا دراع باش لقيناه. ماشي مشكل، مشينا يسرنا دوك البياسات حيدناهم، شاتينا الخيوط غير هكاك، درنا لهم السكوتش الاخوان. المهم الخدمة ديال ال dépannage مهم ما توقفش. عاد نمشي حتى الفاس ولا الجرف ولا القرية نجيب ال pièces، ممنوع. ال dépannage ثم ال dépannage ممنوع توقف. درنا لها السكوتش الاخوان، شانت هكاك. المهم كاينين بعض الاخوان غادي يعلقوا يقول لك هذاك الشيء خطر، هذاك الشيء ما خطرش الاخوان، غلفناه بالسكوتش مزيان ودرنا خدمة مزيانه. المهم ما نوقفوش، لان vraiment vraiment كاينه الحرارة بزاف الاخوان، وحنا محتاجين واقفين على الماء، داك الشيء علاش ديبانينا باش ما كان الاخوان. المهم ما عليناش، درنا هاد العملية هادي، غطينا الكركاسه ديالنا، مشينا عاوتاني نفس المشكل، كتحرق ليا fusible في الطابلو، تحرقات، كنمشي كنشديها بخيط، عاوتاني ديبانيتها. والو الاخوان، كنطلقوا ال pivot تزيد كتولي عندنا ال sécurité. صافي وقفنا، مشينا جبنا واحد القرعة د الماء الاخوان. صافي بنادم راه حبس كاع مره، جبنا واحد قرعه د الماء باردة بعدا شربنا وكلينا شوية تغدينا الحمد لله. داكشي اللي قسم الله كلينا هنا والسي الخمار، وتحياتي للسي الخمار الرجل المقاتل. المهم كلينا شوية الاخوان وولينا هودنا نص ساعة المكانة ما كاملاش، هودنا في هذه الحرارة، الناس مقيله الاخوان والشموش وحنا فيها والله العظيم. هانتوما الحفا الخوت، الحفا والله العظيم لا الحفا، والله ما تقدر تزطم على الارض، شي الارض والله ما تقدر تزطم عليها. خويا رضا اللي رجلي داروا الصفابق من تحت بالارض سخونة. مالك الخمار؟ وداروا الصفابق اخويا من السخانه. حرارة بزاف اخوتي والله العظيم لا حرارة بزاف. العظيم يا رجلي لا تصفتوا. المهم نكمل لكم الخوت، مشينا للميطره الدينامويات اللي كيحركوا لنا الرويضات، مشينا ليهم فسخناهم كاملين، فسخنا الكركاسات الفوق كنلقاو شوية الماء داخل عليهم، نطوينا داكشي، قدينا الامور ولينا كاملين باش نتفاداو المشاكل. شدينا خناشي د l'engrais وغلفنا داك الموتور باش ما يوليش يدخل عليه الماء هو والكركاسات الفوق، حيتاش الماء une fois يدخل الماء الاخوان غير شوية كيدير لك l'humidité، كيطيح لك الطابلو في ال sécurité، كتحبس لك ال pivot. المهم غلفنا الاخوان كلشي، مشينا جبنا الخناشي، السلك، dépannage. المهم ممنوع توقف، قاعد نتسنى معلم ولا نمشي نجيب pièce، ممنوع. dépanner ليا خويا وخدم، حيتاش الفصه عرفتي ولات بواحد الحالة لان الحرارة بزاف الاخوان، عرفتي من احدى الارض الوريقات صفارو وكترقد في الارض الاخوان حيتاش الحرارة بزاف. المهم ديبانينا، ديمارينا en marche خاويه، صافي ريقلنا الامور، غلفنا كل شيء. من بعد الاخوان طلقنا الماء دابا كما كتشوفوا معايا ال pivot راه فيه الماء، غنديماريو الموتور الثاني باش يجهد الماء مزيان. الحمد لله الامور مضبوطة وغنيسروا الامور وغنبداو السقا. كما كتشوفوا معايا غنهودو نقربكم من ال pivot، شوفوا الخدمة ديالها كي دايرة. هذه هي ال pivot الاخوان، هاد المرجه هذه راه كانت حابسه لينا ودارت هاد المرجه هنا فاش وقع لها المشكل حبستها الاخوان. كما كتشوفوا معايا شتي على مرجه قداش الروايض راهم هابطين حتى للغرقه. المهم السقا خدام. هذه هي الفصه ديالنا، 7 القطارات الاخوان، 7 القطارات ديال الفصه درناهم البقيرات اللي درنا عليهم فيديو ديك النهار، حيتاش الربيع ما بقاش، جا الصيف الاخوان. بالنسبة للاخوان للصيف، الصيف حنا بغينا نديروا لهم الفصه 5 سنين لانها كتعاون البقر بزاف الاخوان، نعاونوا شوية العلف، ولكن مني الفصه كتبقى الربيع على دور العام، كذلك كتحصدها وتباليها كتولي لك fourrage، يعني في وقت الشتاء ملي كتخرج البقر يسرح في شهر 12، شهر 1، شهر 2 كتكون الشتاء الاخوان بزاف ما كيخرجش البقر، هذاك الشيء غنديرو fourrage، غنبقاو نعطيوهم ال fourrage. الاخوان بالنسبة للفصه، الفصه راكم عارفينها، الفلاحة بلا ما نشرح ليهم، اللي ماشي فلاح خليها لي في commentaire نقول له الفصه اش كدير للبقره الاخوان. احسن ماكله للبقر، للغلم، الكسيبه بصفة عامة الاخوان، الفصه عليك بالفصه ديال 5 سنين، لانها كتلعب دور كبير بالنسبة للماكله ديال الفصه الاخوان، بحال بغيتي تقول الدجاج المحمر ديال الخدا ديال بنادم، فهمتوني الاخوان شنو بغيت نقول لكم؟ الفصه كتلعب دور كبير بالنسبة للكسيبه الاخوان. تحياتي للجميع، شكرا على الدعم ديالكم. هذا الفيديو راه والله ما كنت باغي نديرو، المهم شتي الفيديو، هاد الحرارة هي اللي ضرتني وهي اللي عطاتني هاد ال motivation باش ندير لكم هاد الفيديو الاخوان، عرفتي. الاخوان اللي بغى يحيد دوال اللي كان فيه البرد، مربي فيه البرد من الصغر، ها انتم هاد الطريقة، سير برجليك حفيانه فوق الارض غتسلقهم الاخوان، البرد يخرج دراع منه. كنضحك معكم الاخوان. هذا هو الخدمة، هذه هي العمل، كنتقاتلوا شوية، المهم حنا خدامه. انا بالطبيعة ديالي ما كيعجبنيش نخلي الحاجة تضيع الاخوان، نتقاتل معاها نديبانيها ما نخليهاش تضيع، كي كاين مول الشي كي ما كاينش الاخوان، هذا هو الطبع ديالي، الخدمة ديالي كنعتبرها بحال ديالي، ما نخليش شي حاجة تضيع. كنتمنى كاع الناس يكونوا بحال هكا، حيت راه هذه مسؤولية اللي هي كبيرة الاخوان، كتكون على العاتق ديالك، خصك تكون قاد بها. بحال دابا الاخوان واخا الحرارة كاين اللي يمشي يرقد وبلاتي عليه يصاوبها وكذا، حنا لا، في هذه الحرارة غادي نصاوبوها وبدينا نسقيوها والحمد لله الامور تيسرت. ودرت معكم هذا الفيديو باش نشاركوا مع الاخوان، نبارطاجيو معكم الحياة اليومية ديالنا، الناس كتستافد. بحال دابا الناس. ضفنا لهم هذه المعلومات ديال الفصه بالنسبة للناس اللي كيديروا الكسيبه وعندهم الماء. راه الفصه الاخوان مزيانه واقتصاديه، كتوفر عليك بزاف على حساب العلف. الحمد لله حنا درنا واحد 7 هكتارات لهذا العام. كنتمناو يكون خير وتكون يعني فاء الخير على البقيرات ديالنا ان شاء الله. غادي نشارك معكم فيديوهات اخرين ان شاء الله، كيفاش الحشان، كيفاش البال ديالها، كيفاش المسائل ديالها، شحال كتعطي من باله في القطار ان شاء الله. كاع هاد الحوايج غادي نشاركوهم معكم الخوت، وتحياتي للجميع وشكرا على الدعم ديالكم، وبالخصوصا الناس اللي كيخليو commentaire زوينة الاخوان، والله العظيم برافو ليكم الاخوان، تحياتي للجميع. واخا الناس اللي ما تيخليوش commentaire زوين ما على بالناش حنايا، حتى نتوما هاجم ديالكم الاخوان، وما كنتقلقكم حتى شي واحد، الراي ديالكم يحترم، اللي بغى يقول شي حاجة مرحبا. وتحياتي للجميع، شكرا على ال partage ديال الفيديو اللي كديروا، شكرا على les j'aime، على les abonnés، المهم اي حاجة الاخوان شكرا. حنا عائلة وحده، كنساهموا في التنمية ديال البلاد، كنضيفوا معلومات الناس للشباب اللي باغا تخدم، كنمونتيفيو اي واحد باغي يخدم، اي شاب باغي يخدم. الحمد لله، شكرا على اي حاجة كتقدموها لنا الاخوان، وتحياتي للجميع وشكرا لكم. ما تنساوش partage و like و commentaire يكون زوين، لان الاراء ديالك كتهمنا بزاف. وما تمشيو فين، كاين الجديد، تسناو الفيديو الجاي ان شاء الله. peace لكم الخوت.